النهارده ان شاء الله في الدرس ده هنعرف ازاي نحدد سلوك العناصر في برنامج المونتاج كامتازيا ستوديو 2019. يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا وسهلا بحضراتكم في درس جديد من دروس برنامج المونتاج كامتازيا ستوديو 2019. وحلقة النهاردة عن السلوك او البيهيفير. نفتح برنامج الكامتازيا ونبدأ نجيب ملف من الملفات اللي احنا هنشرح عليها. ننزل الملف بتاعنا في التايم لاين، يا اما بالسحب والاسقاط، يا اما بدوس عليه وادوس اد تو تايم لاين، اد بلاي هيد. بعد كده بحط اوبجكت وليكن نص، هنعمله من انوتيشن وهنختار عنصر نصي بالمنظر ده كده، نحطه في المكان اللي احنا عايزينه، نجيب المؤشر عليه ونكتب النص المطلوب. كده عملنا النص المطلوب. ممكن نعمل منه الفورمات اللي احنا عايزينه، نغير السايز براحتنا ومفيش مشكله خالص، نقدر نغير الحجم ونغير اللون زي ما احنا شفنا في الدروس السابقه. بعد كده هنيجي على قائمه البيهيفير ونشوف يعني ايه بيهيفير. بيهيفير دي بتقدم لي بعض الخصائص للعنصر زي الحركه وطريقه الظهور وطريقه الاختفاء. دي بتبقى تلقائيه مصممه مبدئيا في برنامج الكامتازيا بحيث توفر لنا حركات ممتازة أو جميلة نقدر نستخدمها في المونتاج بتاعنا. طيب إزاي نقدر نستخدم العناصر بتاعة البيهيفير؟ هنيجي عند كل عنصر كده ونشاور عليه ونسيب الماوس واقفة شوية، هنشوف العنصر بيظهر إزاي وبيختفي إزاي. تمام؟ كل عنصر بيديني لمحة بسيطة كده عن طريقة ظهوره وطريقة اختفائه. فبالتالي لو احنا اقتنعنا بإن احنا هنعمل العنصر دوت بالطريقة دي، يبقى هنقدر نستعمل البيهيفير دي بطريقه كويسه. هنيجي مثلا على البيهيفير ده جامب اند فيل ونحطه كده على العنصر اللي احنا عايزينه ونبدا نشغل العنصر بتاعنا. شفتوا بقى ظهر ازاي؟ وبعد كده اختفى. تمام؟ لو عملنا دبليكيت للعنصر دوت، الاول هنشيل دي عشان نعمل دبليكيت للعنصر دوت، هنشيل التأثير وبعد كده نعمل كوبي كنترول وسي، وبعد كده عند المؤشر نعمل كنترول وفي هيظهر، وكمان نعمل كنترول وفي لنفس العنصر. طبعا انا ممكن اغير في الوان العنصر، يعني مثلا دوت مثلا نغير لونه نخليه اسمر، ودوت نغير لونه نخليه احمر كده. ده للتقريب مش بالظبط، يعني الالوان اللي انت عايزها ممكن تختارها بكل اريحيه، مفيش اي مشكله خالص. بقى كده عندنا ابيض واخضر واحمر واصفر. تمام. طيب هل ممكن اغير الخطوط؟ طبعا اغير الخطوط براحتي. اجي هنا مثلا على الخط دوت واختار الخط ده، واجي هنا اغير واختار الخط اللي وراه، واجي هنا اختار خط غير. تمام. بقى كده عندنا خطوط، اغير في الحجم زي ما انا عايز، اغير في مكانه برضو زي ما انا عايز، ممكن يظهر كعنوان او كاسم كده، كل واحد هيبقى في مكان مختلف شويه عن التاني، وده في النص هنا نخليه هنا. تمام. هنحط البيهيفير ده في الاول، ونحط الفيد التاني، ونحط الجامب اند فيل في التالت، ونيجي مثلا عند واحد زي سلايدنج دوت ونحطه في الرابع عشان نشوف البيهيفير. ونشغل الفيديو بتاعنا، اول نوطي الصوت شويه ونبدا نشغل. ده اول ظهور بيظهر من تحت لفوق، وبعد كده بيطلع لفوق تاني ويختفي. اللي بعد منه بيظهر من تحت من فوق وبيختفي تاني فوق. اللي وراه بينزل حرف حرف ويبدا يتحرك حركه بسيطه جدا، وبعد كده ينزل تاني حرف حرف لاسفل الشاشه. ده بيظهر من الشمال لليمين وبعد كده بيختفي عن اليمين. كده احنا عرفنا العناصر وازاي نتحكم فيها. هل في تحكمات تانية في البيهيفير؟ ايوه، اقدر اتحكم في البيهيفير زي ما انا عايز. اجي عند كده البيهيفير كده وهلاقي كل عنصر من الحركات بتاعه البيهيفير مكتوب قدامي، الستايل والتايب والموفمنت والدايركشن عند كل جزء من اجزاء الفيديو. تمام. يعني ده الدخول بتاعه، الان بيظهر بيه العناصر دي، والديورنج اللي هو اثناء الثبات بيظهر بالمنظر دوت، في الاوت بقى في الخروج بيظهر بمظهر كده. انا ممكن اغير في كل الحركات دي، في السرعه، في الحركه، في الاتجاه، واغير في الستايل بتاع البيهيفير زي ما انا عايز بحيث يناسب التصميم اللي انا اشتغل بيه. وده كان درس النهارده، درس خفيف، ويا ريت لو عجبكم الفيديو يا ريت تضغطوا لايك للفيديو واشتراك في القناه وشوف الفيديوهات السابقه. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.